نجيبها. ça va، زيدنا المقله البيضاء هذه بالطاوه برك عايشك. وانا نجيب. زيدنا المقله. صبر المقله 70 75. اعطيها 3 ليستر 90 في مدام. خيط شوف هي في stock وكاين يقيلا ولا كاينش. شوف الخزين هذه 75 يا مدام. يا ربنا اعطيها الراكبين صبر. 35 في كاس مدام. الكاس راه ولا مدام كيما شغل حاجة مقطوعة. صدقيني يا مدام، غير كون نقول لك غير شوفي دورنا العلمه complet لا يسع الكاس في الجملة 6 ب 35. ايه هكذا تشريه ويبيع لك مع السلعة، سلعه اخرى واحدة ما كانش. زيدي كيف نشريه وهو ماشي. حنا في ال gros اختي يحتمونا مع سلعه اخرى. ما راناش نشوفو في والو. هذا طاس هاو الكاس مدام، هذا تاع الحليب وتاع tisane وتاع ال jus وتاع هذا راه طاس تاع الاخر. ما هذا كون نشري 6 ويحتمني مع حنا اللي خصي كي نشريو كاس يحتمونا مع حوايج اخرين، ما يبيعوناش كاس هكذا وحده. لازم تشري الكاس هذا تشري معاه حاجة اخرى، فهمتي؟ الله غالب، الله غالب يا الطالب. خواجنا السلام عليكم. السلام عليكم وصحة غداكم اللي تغديتو واللي مازال ما تغداوش. كي تتغداو صحة غداكم، واللي صايمين ربي يتقبل ان شاء الله. خاوتنا العزاز كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires كي العادة ولا عوايد. خاوتنا جديد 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 مع عمكم بوزيد راهو بقوة. خاوتنا كثروا لنا ال partage، خاوتنا كثروا لنا les commentaires. و ça va زيد دير لنا les prix هذه. ارواح انا جيب دير لنا les prix لهنا. ارواح ارواح ابو يا ارواح. بسم الله يا ربي، بسم الله. بعد غياب طويل خاوتنا 3 ب 50,000 روعه وما شاء الله. الومنيوم خاوتنا تاع مسكوته، الله يبارك الله يبارك روعه. تاع مسكوته تاع كراطه طيبي فيها واش حبيتي. 3 ب 50,000 الكمية راهي كاينه خاوتنا. كثروا لنا ال partage يطلع لنا ال live شوية خاوتنا ونعطيكم الاسوام ان شاء الله. نعطيكم واش كاين مور الكمين، واش كاين مور الكمين. تحياتنا للجميع، تحياتنا للجميع. les couleurs خاوتنا في ال shop راه متوفرين كامل تقريبا les couleurs، فيه في الابيض فيه في ال noir ال orange ال rose وال beige. هذا في ال shop خاوتنا تاع 6 ب 45,000. الكاس خاوتنا الكاس تاع 6 ب 35,000 راه عاود توفر خاوتي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. السعر تاعو خاوتنا 6 ب 35,000. بسم الله 6 ب 35,000 الكاس تاع الجازوز خاوتنا، الكاس تاع ال jus تاع الماء خاوتنا. les couleurs كاين في ال rose كاين في ال blanc وكاين في ال jaune وال rouge وال noir. هكذا les couleurs خاوتنا راهو في واحد 5 الوان الله يبارك. المقله خاوتنا، المقله الثاني خاوتنا البيضاء خاوتنا الخشينه هذه خاوتنا راهي عاودت توفرت. السومه تاعها راهو سعر جديد خاوتنا، السعر تاعها راهو سعر روعه خاوتنا 75,000 الكبيرة واللي قل منها خاوتنا بسم الله 75. و عاودي تشوفي prix قداها شيخ صابر؟ 65 70 صابر 65 70. المقله الخشينه خاوتنا 60 65. الو استاذ هاني جاي دقيقة برك. 60 65 كبيرة خلاص مشيت. هذه كبيرة خلاص الله يبارك، هذه كبيرة تهز واحد 3 لترات ولا هذه كبيرة خلاص الفا. خاوتنا كثروا لنا ال partage نعطيكم الاسوام الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ام ادم ام وسيم معليش يا استاذ معليش راه خوتنا مرحبا بكم عندنا ام ادم ام محمد وسيم انس فقط قادرين يكومونتيو. زاد دخلت معنا ام جود الله يبارك. زيد راهم غير الامهات هذا الساعة عزيزه راه يجي مع الروب وما كانش وحده. وشني نقدر ندبر لك واحد وحده يدير 85 في جملة، طاس صغير وحده يدير 85,000 جملة. اذا نجيب لك واحد ماشي مشكل. الكاس 35 صابح. المقله قلنا 65 70 هكذاك، 65 70. خاوتنا العزاز الله يبارك، بسم الله. الكاس خاوتنا شوب 45 في 6، الكمية راهي كاينه متواجدة الله يبارك، كمية كبيرة الله يبارك. الكاس ثاني كيف كيف 35 في 6 خاوتنا. les couleurs كيما راكم تشوفوا فيهم راهم فيهم بزاف الالوان، كي الشوب كي الكاس. المقله خاوتنا 65 70، 65 70. وعندنا الطاوه خاوتنا، هذه راهي حجم كبير، هذه كيما اللي نبيعوا فيها ب 3 ب 115 خاوتنا، نفس l'usine نفس الشركة خاوتنا، نفس الطاوه. وشنو هي في الاحجام الكبار خاوتنا، هذه راهي في الاحجام الكبار، هذه راهي كبيرة خاوتنا كيما نقولوها كبيرة بزاف، هذه راهي كبيرة خاوتنا، السعر تاعها غير 65000 هكذا، وهذه 60000. زيد زيد ابو زيد. المقله او المقله اللي كانت هنا شكون هزها؟ المقله اللي كانت هنا خاوتنا، المقله الباديلا خاوتنا الكحله راهي عاودت توفرت خاوتنا بقوة، بها بالفيتو تاعها كما نقولوها بالمرميطه تاعها، راهي متوفرة بكمية كبيرة. العملاقة خلاص الكبيرة خلاص خاوتنا تاع عايله، هذه الكبيرة خلاص 260,000، كاينه ب 240 220. والمقله خاوتنا عندنا ب 145 160 170 185. هذه خاوتنا راهي مقلة خاوتنا عالمية الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، ما تندموش عليها اطلاقا. بسم الله ما شاء الله، تحياتنا، ربي يعطيك ويرضيك، ربي يحفظكم ما شاء الله، الله يبارك، اللهم زد وبارك، الله اكبر. الحق او الاذان ياذن. طبسي تاع 11 اللي جبنا كبير خاوتنا راه قريب يخلص. زيد ابو زيد، زيد يا ابو زيد، اصبر تشوف نكوبيو على خويله خاوتنا. ال plat هذا خاوتنا 3 pièces 50,000 كالعادة، راهو عنده وقت ما دخلش خاوتنا، راهو غير كيما نقولوها يرحم والديك بارك الله فيك. المهم راهو كاين متوفر، السعر تاعو 3 ب 50,000. والشويه تاع 23 خاوتنا راهي متوفرة هكذا خاوتي. مرحبا بكم، مرحبا بكم خاوتنا. المحل كالعادة راهو في العلمه خاوتنا، المحل راهو في العلمه، راهو في la brèche باطمه تاع شناوه، كيما لانام والدورو على اليمنى. اللي حب يجي للمحل خاوتنا راهو في العلمه خاوتنا. التوصيل راه ما عندناش. البرمة تاع 35 اطره تاع 300 خاوتنا راهي كاينه، وهذه خاوتنا راه بقاو 5 حبات فقط. هذه هي ال chariot اللي جبناه قبيل، هذا ها واش تبقى منه خاوتنا 5 حبات فقط. 100,000 3 pièces. الفانوس خاوتنا ديكور هذا ب 100,000. وعاودنا وفرنا لكم ال vase تاع 90,000 خاوتنا، راهو جبناه قبيل شوية، عنده واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق اللي فرغناه. المهم راهو déjà قريب يخلص. 90,000 خاوتنا vase الله يبارك، بسم الله ما شاء الله روعه. vase الله يبارك، السومه تاعو 90,000 باطل بلاش، 90,000 من الورشة direct لهنا تحطيم الاسعار هكذا خاوتنا. تحياتنا للجميع، مرحبا بكم. التوصيل ما عندناش خاوتنا، البيع في المحل فقط. ال vase هذا 55، l'aquarium 110,000، عندنا تاع 75 قعدونا حبات الاخرين. ال vase تاع 60,000 هذا واش بقى لنا منه 60,000، وتاع 50 ثاني هذا ما تبقى منه خاوتنا. اللي سرت 90 خاوتنا رانا عاودنا فرغناكم موديلات les motifs واحدين اخرين كيما ال motif هذا جديد، بسم الله. ال motif خاوتنا هذا اللي سرت 90,000 خاوتنا. المهم ال motif هذا وال motif هذا هما الجدد صابري، هذا وهذا ها بسم الله. les motifs جدد خاوتنا. هذا اللي شر الله يبارك راهو روعه خاوتنا، السعر تاعو 90,000 فقط. المهم خاوتنا راهو متوفر في المحل. مرحبا مرحبا مرحبا. ال vase خاوتنا ها واش تبقى منه، ال vase اللي فرغناه خاوتنا بسم الله يا ربي. ها واش تبقى لنا بال vase تاع 3 ب 35,000 هكذا، 3 قطع خاوتنا 35,000. vase décor الله يبارك بسم الله ما شاء الله روعه. مرحبا بكم خاوتنا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زيد ابو زيد، زيد ابو زيد، قلت لك زيد ابو زيد. يا واش نزيد ابو زيد؟ اليوم الخميسه مخلوقه، اليوم راهو الخميسه مخلوقه. طابق معسل. هي خاوتنا مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.